دخلت المكان ده عشان كنت عايز ألعب جيمين بلياردو. المهم أول ما دخلت يا جدعان لقيت حاجة غريبة جدًا، لقيت عيل واقف بيتفرج ومستغرب أوي. المهم قُلت له: "في إيه يا حبيبي؟" قال لي: "الولد اللي بيلعب هناك ده ما حدش عارف يغلبه خالص، اللي هو ده." قُلت له: "بتتكلم جد؟" قال لي: "آه باتكلم جد." قُلت له: "طب لو أنا لعبت وغلبته؟" قال لي: "تبقى جامد أوي." المهم طبعًا يا جدعان أنا ما ليش في البلياردو قد كده، فعشان أغلبه عملت حيلة كده. المهم دخلت عليه قُلت له: "إزيك يا أبو الصحاب؟" قال: "الله يسلمك." قُلت له: "باقول لك أنا عايز ألعب جيمين وأكسبك، وأنت شايف الناس واقفة كتير وبتاع ومش عارف إيه." المهم قبل ما يتكلم قمت رايح مطلّع مِيّاية من جيبي، قمت غامزه بيها كده، قام ضاحك وقال لي: "قشطة يا عم ماشي." المهم استنيته لمّا يخلّص الجيم اللي هو بيلعبه هو والراجل اللي كان معاه، وقمت رايح على طول جايب الكور وقمت راصصهم في المثلث زي ما أنتم شايفين كده. المهم خلّصت رص، وبعد كده قمت داخل عليه قُلت له: "تكسر والّا أكسر؟" قال لي: "يا باشا اكسر." الراجل بقى واثق من نفسه لعيب وكده. المهم كسرت الكور زي ما أنتم شايفين كده بقى وابتدينا نلعب. أنا يا دوبك كسرت الكسرة ما نزّلتش فيها ولا كورة، هو بقى الكورة كانت ماشية معاه زي الإسهال خالص. المهم نزّل كورة والتانية زي ما أنتم شايفين كده لحد ما خلّص الكور خالص، وجه بقى وقت اللعب على البلاك.